احنا الطلاب معاناتنا معاناه، والله الامتحانات دمرتنا. زين، يعني احنا طول عمرنا ايد واحده، ما حد يفرقنا. احنا متفقين نغش سوا، تجيبون الاسئلة A و B، ليش؟ ليش هاي الطائفيه؟ الله اكبر عليكم، ما يصير هيك. يعني 50 طالب بدنا نمتحن بقاعه واحده، الاستاذ يعوف الصف كله ويجي يوقف على راسي. ادري انا صوبه الخطره، والله مو صوبه انا توقف على راسي. يا اخي ما يصير هيك. ويجيك طالب لوقي يطلع من الامتحان يقول جاوبت الاسئلة كلها. ادري اشوفك بالدور الثاني، ليش؟ ادري جاي سياحة الدور الثاني الخاطر الله، ما يصير هيك. من القى استاذ؟ من المدرسة، من اهلي، امي من اطلع الصبح اروح المدرسة تقول لي يمه لا تعوف شيء فارغ، يمه والله راح امتحن، ما رايح ازرع، والله ما رايح ازرع والله العظيم. يقول ليش ما تقرا؟ اذا الاستاذ يطب المحاضرة يقول اللي ما راح يصير براسهم خير اعرفهم، وانت ما يصير براسك خير، وانت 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 استاذ تدرس تلعب الحيبس على كيفك ويانا جاسم الاسود، ما يصير هيك. استاذ بقت شغله واحدة بس بقلبي، يقولوا لي بالانجليزي ليش بدها تنجح؟ طبعا اذا المدرسة مالتنا اسمها ست هاني، يا اخي اسمك مال دردشة لا تخربي بالتدريس. الله اكبر عليكم، الله اكبر عليكم.